رب السماوات والأرض وما بينهما بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين بارك الله في صوتك يا شيخ يا أستاذ ما شاء الله. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء بوزن إن شاء الله لا سنة بس وزن تزوجها. ما شاء الله ما شاء الله. لا سنة متزوجة ما شاء الله. مذاكرة هذا أقول المفهوم. هذا الذي بجوك أنا كم بجي مرة ثانية يا شيخ يوزن فيها وهيجا. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. جميل. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. جزاء
شاء الله ما شاء الله. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يوم ما شاء الله ما شاء الله. يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صوتك يا شيخ ما شاء الله. إلا من